بنظم الشعر ضيعت الشباب ولم أحسب لآخرتي حسابا. قضيت العمر في حرب القوافي ولم أعلن بساحات انسحابا. وكان الشعر سيفي في حروبي على الأعداء حز لهم رقابا. ولكني غدوت اليوم كهلا أرى سقما لأشعاري أصابا. ولم تبق الحروف ولا المعاني ولحن الحب في الأنغام غابا. فلا حب لكي يحيي فؤادي ولا ليلى تغني للعتابا. أرى نفسي بوسط التيه ملقا وأسألني فلا ألقى الجواب. فما ذنبي ما تذكر حسن؟ فما ذنبي وجدت الشعر عشقا به قلبي من التحنان ذابا. وجدت القلب ترويه القوافي بدن الحب تنسكب انسكابا. وكان الشعر يشفي لي جراحي ويفتح لي من الإلهام بابا. ويرسل لي من اللاشيء وحيا كمثل الماء ينساب انسيابا. ويمسي الحرف مزدانا بدمعي فأذرفه لكي يغدو عبابا. ويجلو ظلمة في وسط روحي كما الأنوار إذ تجلو ضبابا. أنا المحروم من وطن رحيم يزيد البعد نيران التهابا. فلا يبقى مع النيران ثلج حتى ثلج من شيء من عند ذوب تترى. فلا يبقى مع النيران ثلج وحتى الغيث يضطرب اضطرابا. يذوب الثلج من نيران قلبي ونار الشوق زادتني عذابا. وحتى النور يرحل من سمائي كأن النجم ينتحب انتحابا. ولا أمل لكي يرتاح قلبي وصار السعد في حظي سرابا. فليت الله يأخذني بعيدا لعل الروح تكتشف الصواب. لعل النار يطفئها حبيب ينال البر يكتسب الثواب. لعل الشعر ينقذ أمنياتي ويكتبها ويجعلها كتابا. لعل الحب يبني لي جسورا إلى الأفراح كي أنهي الخرابة. إلى الأفراح كي أنهي الخرابة.